TikTok, your getaway to the past. الألعاب الأولمبية هي أشهر دورة رياضية في العالم، وكان من المفترض أنها تقام السنة دي في طوكيو عاصمة اليابان، ولكن تم إلغائها بسبب الوباء اللي اجتاح العالم. لكن دي ما كانتش أول مرة تتلغى فيها، لأنها اتلغت 3 مرات قبل كده، وكانت لأسباب قهرية برضو. لكن في الأول لازم نعرف إيه هي حكاية الأولمبياد وأصلها كان إمتى وإزاي. وعشان كده تعال أخدكم في رحلة عبر الزمن لعام 776 قبل الميلاد، حيث تم إنشاء أول ألعاب أولمبية في التاريخ، وتسمت بالاسم ده نسبة لمدينة أولمبيا باليونان، وكانت بتقام كل 4 سنين على شرف زيوس كبير الآلهة وزوجته هيرا. وكانوا بيعتبروا النار ليها دلالة قدسية وإلهية، عشان كده كانت رمز موجود في كل المعابد والمناسبات الخاصة. ومن هنا تم توارث تقليد تسليم الشعلة الأولمبية في بداية كل دورة اللي استمر لوقتنا الحالي. ولكن اليونان أخذوا الألعاب الأولمبية عن طريق الفينيقيين، وكانوا أول ناس تمزج بين الرياضة والطقوس الدينية. وكانت الأولمبياد في الوقت ده بتحتوي على لعبة واحدة فقط، وهي سباق جري على ملعب طوله 192 متر. ولكن سنة ورا التانية بدأوا يدخلوا عدد أكبر من السباقات زي المصارعة وسباقات الخيل والوثب، وده خلاهم يعملوا ليها ميعاد ثابت كل سنة عند اكتمال القمر في شهر يوليو لمدة 5 أيام متواصلة. واستمرت الأولمبياد بنفس النظام لحد سنة 1896 ميلادي، حيث أسست أول دورة للألعاب الأولمبية الحديثة على يد الفرنسي بيبر دي كوبرتن، وهو كان صاحب فكرة علم الأولمبياد الأبيض ذو 5 دوائر مترابطة ملونة، والألوان دي كان ليها دلالات ورموز بتشير لهدف دورة الألعاب الأولمبية. فكان اللون الأسود بيشير لقارة أفريقيا، واللون الأصفر بيشير لقارة آسيا، والأحمر بيشير لقارة أمريكا، والأخضر لأوروبا، والأزرق للقارة الأوقيانوسية أستراليا حاليا. وبالتالي كان هدف دورة الألعاب الأولمبية توحيد العالم كله في حدث له قواعد وشروط معينة. وزي ما هو معروف إن الأولمبياد بتقام كل 4 سنين مرة، ولكن لما زاد عدد الألعاب الموجودة في الأولمبياد قرروا يقسموا الدورة لألعاب صيفية وشتوية تقام كل 2 مرة، وده عشان الحفاظ على النظام والتأكد من استعداد الدولة المستضيفة بأفضل الإمكانيات. لكن الأولمبياد حدث مش سهل إنه يتلغى أبدا، لأن تكلفته كبيرة، وده ممكن يدمر اقتصاد دولة أو يرفع من شأنها بسبب كم النقود المنفقة على تجديد وإنشاء الملاعب المناسبة، واستغلال ده للتعريف عن ثقافة البلد أكتر ونشرها عن طريق السياحة. ولكن للأسف تم إلغائها 3 مرات على مدار التاريخ. وأول مرة كانت أولمبياد برلين 1916 ميلادي بسبب الحرب العالمية الأولى. ومع نهاية الحرب العالمية الأولى أقيمت الأولمبياد في بلجيكا 1920، ولكن نتيجة للصراع العالمي فرضت الدول المنتصرة على الدول المهزومة عقوبات قاسية، فحرمت ألمانيا والنمسا والمجر وبلغاريا والدول العثمانية من المشاركة. إنما تاني مرة كانت من المقرر إنها تقام في العاصمة اليابانية طوكيو عام 1940، وبكده كان أول مرة الأولمبياد تقام خارج أوروبا. لكن للأسف تم إلغائها برضو بسبب الحرب العالمية الثانية، وتأجلت لعام 1944 حيث فازت لندن بحق الاستضافة، ولكن تم إلغائها للمرة الثالثة بسبب حالة الحرب. وفي الدورة التالية ليها سنة 1948 منعت لندن الدول المهزومة اليابان وألمانيا من المشاركة. وحاليا اتلغت أولمبياد طوكيو 2020 للمرة الرابعة، وكان هيتم إضافة 5 رياضات جديدة، وهم الكاراتيه، ركوب الأمواج، البيسبول، التسلق، ولوح التزلج. وتأجلت لتقام خلال عام من موعدها الأصلي للحفاظ على صحة المشاركين والمشاهدين والزوار. وبكده تكون رحلتنا النهاردة انتهت. ولو استمتعتوا بالرحلة ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وخليكم فاكرين إن لولا الماضي لما كنت لتكون هنا. أشوفكم في رحلة زمنية جديدة الأسبوع الجاي. مع السلامة.